بكم مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة تي في بلوس الالكترونية في برنامجكم الالكتروني صوت الشباب. اولا قناة تي في بلوس هي قناة الكترونية جديدة تحاول بث برامج شبابية نوعية في المغرب. عفوكم، برنامجنا اسمه صوت الشباب، يحاول ما امكن ان يقربكم من بعض المواهب الشبابية بالمغرب. يعني برنامج نوعي يحاول ان يسلط الضوء على هاد الشباب هادو، يعني نشوفوا التجربة ديالهم، نشوفوا المواهب ديالهم، نشوفوا الكثير من الاشياء اللي كيمتلكوها وهو مختفيين ما كيبانوش. لهذا جيناكم وجينا بالكاميرا وغادي نحاولوا اننا نكتشفوا هاد الشباب هادو من خلال برنامجكم صوت الشباب. غالبا من بعض الشركات اللي هما عالمية اللي كاينين هما على برا المغرب، كنطرقوا ليه. عندنا كاع catégorie كتطرق غير على المغرب، كنكتبوا فيها غير على المغرب، وانا اللي كنشرف عليها كنخدموا غير على المغرب. يعني خلوكم معنا وما تنساوش انكم تتابعونا على خلال الموقع الالكتروني www.tvplus.ma، وكذلك قناتنا تعملوا لها subscribe و la page ديالنا تعملوها j'aime. شكرا.